هلو يا اساطير، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل تمام. احلى ناس حبايبنا الكرام، رجعنا لكم مقطع جديد يا اساطير. مقطع اليوم شباب مثل ما انتم شايفين يا شباب، انا الان بحساب احد المتابعين شباب، عملنا المسابقة على انستغرام اساطيري وهو كان فايز. حبايبنا الكرام، قبل ما نبلش بكل شيء شباب، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام حبايبنا، وكل عام وانتم بالف خير شباب. هذا الفيديو راح يكون اخر فيديو لرمضان، okay، اخر فيديو رمضان. okay حبايبي، طبعا شباب الهدف شباب باقي لنا شوي شوي نوصل 200,000 مشترك شباب. بتمنى من كل الصورة شباب مش مشترك يشترك حبايبي الكرام، ويفعل زر الجرس يا اساطير. وخلينا ندخل شباب على المقطع بشكل سريع يا اساطير. اول شيء يا اساطير رح ندخل شباب مثل ما انتم شايفين متجر شباب، عندنا تخفيض هون 89 تخفيض اسطوري شباب، نحاول نجيب له ابو المتجر شباب، نجيب له كل شيء يا اساطير. يلا نشحن جواهر يا حبايبنا الكرام، وهيك نشحن جواهر. let's go. هيك اعتقد وصلوا جواهر، هيك تمانو وصلوا جواهر. طبعا شباب بين من الحساب مو مشحون شيء. وصلنا شخصية جوزيف كمان، okay، حط شخصية جوزيف، هي صار لوز اللوز، كل شيء تمام حبايبي. التمانو التمانو التمانو. okay شباب الان ندخل على المتجر ونجيب اهم شيء شباب. اول شيء نجيب ال fire pass، نفعله ابو ال fire pass يا اساطير، الف مبروك عليه ال fire pass. ونجيب له بطاقات الحاضنة يا شباب. قول بلاش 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 شباب، بلاش بلاش. نجيب له كرونو شباب كمان. راح نجيب له اول شيء شباب، بدنا نجيب اهم الاشياء، نجيب اهم الاشياء شباب، نجيب اهم الاشياء. نجيب ال skin كمان، هذا كمان شباب نجيب له ال skin تبع المتجر. okay يا اساطير تمام، وهيك صار عنده skin المتجر. شيء ثاني شباب، خلينا نجيب له البطاقات الهاي كمان 240. بلاش بلاش يا اساطير والله ببلاش. نجيب له اهم الاشياء حبايبي الكرام، اهم الاشياء الموجودة اللي لازم نجيبها شباب. رقصة القلب، انت قلب، انت قلبي ما عنده اياها. لا لازم نتاكد شباب، ما عنده اياها شباب، ما عنده رقصات. ابلع التمان، وروح نجيب له رقصة القلب شباب، رقصة القلب شباب ضروري. ونجيب له الوك كمان، الوك ما عنده الوك، جبنا له كريستيانو والوك، صار عنده كرونو والوك شباب. وضعه صار لوز شباب، لوز اللوز. ونجيب له كمان skin البنت يا اساطير. تمانو ابلع. اسطورة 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 اسطورة. كفو شباب. مع شباب، شباب ما معنا وقت نضيعه. okay شباب عندنا ضرب الحاضنة، عندنا حاضنة نضرب عليها شباب كمان بنفس الوقت. جبنا له الوك لوز، جبنا له هاي، جبنا له هاي، نجيب له نتاكد هذول الاشياء ما يلزم، نجيب له اهم الاشياء. نحاول نجيب له هاي هذا الصندوق كمان، نفتح ابوهم شباب. يلا نفتحهم كلياتهم هيك، احنا هيك نفتحهم شباب، بعدين نعملوا استرات ونبدلهم. قبل ما نروح شباب عشان ما ننسى، ما ننسى نتاكد من كل شيء. نجيب له دينو، واحد دينو شباب كمان. لا وهي احلى دينو معلم، وضعه صار لوز اللوز. جبنا له السكنين الرئيسيين التمانو، نجيب له كمان بطاقتين، كم بطاقة؟ ايه نجيب له تقريبا تغيير له بطاقة. بتعرفوا شو شباب؟ نجيب له ثلاث بطاقات، نجيب له خمس بطاقات، نجيب له خمس بطاقات شباب، نجيب له خمس بطاقات. انت رح سمي حالي، رح سميه اللوز اللوز بسرعة للحساب. لوز اللو لوز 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 اللوز لوز اللوز ابلع. تمام حطينا لوز اللوز. حلو شباب، شايفين شباب الحساب مو مشحون فيه شباب ابدا شباب، شايفين يعني كله ابيض، يعني هلا هون صار اصفر. so guys خلينا نرجع نكمل شباب، نروح على المتجر ونروح نجيب له الرقصة يا اساطير الموجودة هون. okay بتعرفوا شباب راح خليه هو يختار رقصه، هي ولا هي اللي بده اياها، راح اقول له بعدين هو يختار اللي بده اياه. okay شباب خلينا نرجع على المتجر يا اساطير ونشوف الاوضاع شو وين صرنا. نكمل شباب، جبنا له دينو، جبنا له الوك وكريستيانو. نرجع نعمل تبديل، نتاكد من الاشياء شباب الموجود. طبعا هون شباب اشياء التطوير ما تطوير ما عنده اياهم، هو ما عنده. okay نجيب له هي الرقصة. okay نقدر نجيب له رقصتين والله ما كنت عارف شباب. حلو حصل على الرقصة كمان، والله شيء اسطوري. جبنا له رقصه شباب، حلو والله ما كنت عارف شباب. رقصه الوك كمان، جيب رقصه الوك يا شباب ببلاش، اقسم بالله اقسم بالله ببلاش. دينو جينز نجيب له كمان دينو جينز كمان، هذا كمان التمانو لوز اللوز. ولا شباب نروح على الرقصة شباب، نروح نجيب له رقصتين. okay حبايبي نروح نجيب له رقصتين يا اساطير. نعمل له هي هي، جبنا هي يبلع لوز مملوكة. حلو ونقدر نجيب له والله نجيب له هال skin، هي السيارة كمان. حلو نجيب له خلص هالاشياء تمام. okay الان شباب نرجع كمان نقوم بشحن مرة اخرى. شو هي؟ يقدر يجيب skin. شو هي؟ اشحن. ما اعرف، نشوف بعد شوي. so guys عندنا هون يا شباب الرومات رح نشوف بعد شوي، رح نشوف نروح نشوف الحاضنة يا شباب، نجيب له الاسلحة، نحاول نجيب له الاسلحة يا اساطير. خلينا نروح على ال Lucky Royale شباب. التمانو. اول شيء شباب، اول شيء واهم شيء شباب، نجيب له ال shotgun، ال shotgun يا اساطير، نجيب له ال shotgun حبايبي. طبعا نشوف الاشياء اللي ما لازمته هون. هذا بيض ما يلزم، وهي كمان بيض ما يلزم، نعمله تحديد. ايتا مانو، شوف الحظ شباب كيف. ايتا ايتا مانو ايتا مانو. يلا روح، خلينا نشوف، خلينا نشوف الحظ، خلينا نشوف الحظ. بيض، الحظ بيض، الحظ بيض. ويلي ويلي. شباب شباب هيك اشياء اللي تعرف يعني بيض بيض بيض، الحظ بيض، الحظ بيض. okay شباب خلينا نشوف، نروح الاسلحة شباب، شوف الاسلحة، ما شفنا الاسلحة شباب، باين من الحساب يعني يعني مش top top. ليك شباب جبنا له هي، نشوف هون تك تك. ما عنده ال skin، ما عنده. خلينا نشوف الاسلحة اللي عنده، ما عنده. okay يلا شباب الان راح ننتقل الى المنطقة الجولة الاخرى. الجولة الاخرى شباب هي البارفال. خلينا نضرب هال 40 ضربه شباب. ايتا مانو ويلي، اجى البارفال ايتا مانو. والله اشياء اسطورية شباب. طبعا شباب هون بالماكينه في كثير اشياء رح احاول اضرب عليها، نجيب له الاسلحة، كثير من الاسلحة شباب. ايتا مانو ويلي، ول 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 شباب، ول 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 ول. يا سلام عليك، يا سلام عليك شباب، يا سلام عليك. تفرجوا شباب، ما بقى شيء. جيب لك، نحاول نجيب له اي شيء، اضرب كل الشباب. okay هي جبنا له ال SKS شباب، حابب تجيب له ال SKS. يعني بهالماكينه شباب فيها كثير اسلحة اسطورية. خلينا نضرب كمان 10 مرات. لا والله شباب صار الوضع لوز اللوز. نضرب هون كمان، نضرب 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 حتى شوف. هي جبنا له شفنا شباب، يعني نشوف شوف بعد شوي الاسلحة اللي جبنا له اياها. تمام يلا تمام والله كم. okay شباب حلو. الان ننتقل الى منطقة الحاضنة. طبعا شباب ما عنده ولا okay الشحن التراكمي، الشحن التراكمي شباب نسيناه. التمان والشحن التراكمي يا جميل. تعال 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 تعال. okay شباب الان وصلنا للمرحلة الثانية اللي هي الحاضنة. يلا هي اول حجر. ابلع يا جميل السكار لف وخطط. يلا نشوف حظ الشباب. الحظ بيض، الحظ بيض، الحظ بيض. حلو، مخطط واحد شباب ومع هذا حلو كتير. okay هات لنشوف. okay شباب طولوا بالكم. so now رح نشوف ندخل على الخزنة. لا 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 بنكمل بالجواهر، فكرت ما بقى في جواهر. يلا شباب عندنا هون 5 احجار، وكم بقي عندنا هون؟ مخطط، مخطط حجر. okay يلا شباب نكمل شباب، نكمل اللعيبة. حجرين كفو كفو، حجرين شباب. يلا ان شاء الله شيك ما في حجر. يلا ابلع، ما في شباب. يلا التمانو كفو. وهيك جبنا له المخطط هذا مع حجر اسطورة كفو والله حلو. يلا يلا هالمرة ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله شباب كمان حجر هيك باللوس. ابلع حجر قناع، شو هاد؟ قناع، قناع حلو كثير حلو. لوس اللوس كفو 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 كفو. خلينا نشوف شباب كم كم صار عندنا 8 احجار وعندنا 2 من اقلام نجيب له هاي. okay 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 يا اساطير. okay لا شباب رح نشحن جواهر شباب، خلينا نشحن جواهر شباب، نكمل شحن جواهر. okay يا اساطير طبعا شحن ما اعرف كم شحنا له اول شيء. ثواني رح اشحن جواهر شباب ونشوف. okay شباب هيك شباب بكون شحنا له تقريبا اكثر من 10000 جوهره. okay على حسب. okay وصلنا 4500 ثانية. حلو شباب الان رح نكمل على الحاضنة شباب ونشوف الحظ الاسطوري. التمان ابلع بيض حلوة كفو كفو قناع. okay شباب هيك امنا ال SCAR ال Titan شباب، وامنا MP 40 الحمراء، وبقينا شوية جواهر شباب، شوية هذا وهذا. okay حلو اقنعة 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 اقنعة، ناري ناري على الاقنعة. قناع ثاني، لا مو هيك، شو ما بدنا هيك، بدنا هيك، بدنا حجر شباب الان، بدنا حجر، ابوس روحكم بدنا حجر please، بدنا حجر، حجر يا جميل. يلا ان شاء الله حجر، يلا حجر حجر، نخليها شوي حجرة حلوة كفو. حجر حجر كمان حجر معلم، ما في حجر، حجر ما في شباب. يلا كمان 5 لفات يا اخي روح. يلا شباب بقينا شوي كمان احجار شباب، نجيب الاحجار ان شاء الله، بدنا الاحجار. يلا يا جميل بدنا الاحجار. قناع قناع MP 40 تمام قناع، طلعنا قناع هون يا شباب. يلا كمان ضربة شباب نكمل يا اساطير، بدنا كمان قناع شباب، بدنا احجار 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 احجار، بدنا احجار يا اخي، ما بدنا اقنعة، بدنا احجار. okay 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 MP 40 شباب صار لوز اللوز. يا اخي ما بدنا قناع يا اخي، الاقنعة الاقنعة صار كثير معلم. ايهو علينا شباب، شو الاقنعة هذا؟ هي حجر حلو حلو، هي يلا بدنا حجر، هي 5 لفات معلم. حجر حلو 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 حلو. خلينا نوقف شوي شباب، خلينا نوقف شباب. راح نجيب له اول شيء ال Scar Titan اللي هو اهم شيء، تمام؟ هذا Scar Titan شباب، هيك جبنا له Scar Titan شباب، وضعه لوز اللوز. okay 8 اقنعة شباب، 8 اقنعة يا شباب، 8 اقنعة. ايه تمانو، اصبروا شوي شباب، بس ولكن ناقصنا القناع هذا شباب. هيك رح نشحن الجواهر شباب، نشحن كمان جواهر يا ساتير. يلا نشحن جواهر شباب ونشوفوا. شوف هيك وصلنا له الجواهر ل 12000 جوهرة تقريبا شباب. 3 7 6 9. يلا ايه تمام شباب، نشوف حظه الاخير. okay شباب الان صار معنا كمان 2000 شباب، يعني تقريبا صار وصلوا 13000 جوهرة شباب. ليك شباب بدنا نجيب له، جبنا له اهم شيء ال Scar، تمام؟ okay ولا تنسوا شباب ال Fire Pass فيه الحجر كمان، يعني هو يعني لنشوف لنشوف. يلا نرجع للحاضنة شباب. التمانو يلا ان شاء الله حجر، حجر كفو اسطورة، ان شاء الله حجر ثاني، حجرين كفو، حجر ثالث. يلا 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 شباب، بدنا باقينا بدنا بس المخطط تبع ال XM شباب. يا الله هذا ال MP 40 شباب، شو وضعه هذا؟ شو بو هذا ال MP 40 دخيل الله، شو بو هال MP 40 شباب؟ ليش هيك؟ okay شباب طولوا لنا بالكم، هنيجي هون على الاسلحة. okay لنشوف شباب وينه هاي؟ باقينا هون ال MP 40، 9 اقنعة MP 40 شباب، 9 اقنعة MP 40 شباب، 9 اقنعة شباب. لنجيب له طبعا شباب احسن وحدة. okay نجيب له هاي، okay نجيب له ال MP 40. okay نجيب له ال MP 40 شباب، هاي جبنا ال MP 40، وضعه صار لوز اللوز. okay معلم، وضعه صار لوز اللوز. okay والان شباب هون انا بالنسبة لل XM 8، طبعا شباب ال XM 8 رح نخليه له يختار اللي بده اياه، تمام؟ okay شباب رح ينزل اكيد شي top up عن قريب ويقدر، يعني باقينا 300 جوهر، خلينا نكمل عليهم يمكن يطلع له القناع. القناع ما في قناع. okay شباب لهون وبس، رح نخلي له شباب القناع هاي وواحدة من الحجر، راح يعني يقدر يجيب اذا يجيب يروح يعمل مهمات ال Fire Pass يطلع له حجر زيادة وقناع، هو يختار اللي بده اياه بعدين. okay يا اساطير التمام حلو. الان شباب رح ندخل على الخزنة. okay شباب ندخل على الخزنة يا اساطير ونفتح هالصناديق. ابلع بيض، نفتح هدول. okay اوه طلع له ال skin، والله طلع له ال skin كفو مع الرقصة كمان، حلو والله شيء كثير حلو والله، حلو شيء اسطوري صراحة، شيء مرتب. التمانو هاي شو وضعها هاي معلم؟ okay باندا، اوه طلع له السكنات حلوة والله، كفو كفو كفو. okay شباب، طبعا شباب بالنسبة للحساب شباب شايفين الحساب يعني حساب يعني بالنسبة للسكنات ما في شيء كثير سكنات شباب. okay بس ولكن شباب زبطناه وضعه بالاسلحة، اهم شيء الاسلحة شباب، اهم شيء الاسلحة، نجيكم من الاخر شباب، اهم شيء الاسلحة شباب. okay طبعا عنده هذا ال AK كمان شيء حلو كمان، اجيب نحط له هذا ال AK Dragon، ال M 14. okay جبنا له كثير من الاسلحة 14. ال SCAR بالنسبة لل SCAR شباب جبنا له SCAR Titan. okay معلم وضعه لوز اللوز. ال Groza عن ال SKS نجيب له هاي، جبنا له هاي شباب، جبنا هاي الفون في FAMAS، ما بعرف ليش ما حطه، حط ال FAMAS. okay ال XM 8 رح نخليه يختار شباب. okay مع الحجر يا شباب، مع اللي رح ينزل شيء top up نشحن له top up شباب ونجيب له الحجر. ال Par Fal جبنا له ال Par Fal. الرشاشات شباب، بالنسبة للرشاشات يا اساطير جبنا له هاي. وبالنسبة لل shotgun ات شباب جبنا له ال shotgun هذا شباب. okay وال UMP عندهم UMP جبنا له هاد ولوز اللوز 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 اللوز. So guys everybody الان اعتقد شفنا اهم شيء. okay بالنسبة للرقصات شباب، خلينا نشوف الرقصات شباب، جبنا له الرقصات كمان حبايبي. let's go، صار عنده رقصات الان. لوز هات نشوف رقصة، رقصة الوك، رقصة هي تبعت الفلوس. يعني شباب صار يعني الوضع لوز. رقصة هي كمان، يعني صار عنده رقصات حلوة شباب، ويقدر يلعب ويدمر، ويدمر كل الشباب، يقدر يلعب ويدمر كل شيء شباب. so حبايبي الكرام اعتقد خلصنا كل شيء. let's go شباب، لا تنسونا باللايكات. شكرا لك حبيبي، مبروك عليك، مبروك عليك حبيبي، ان شاء الله تتهنى فيه، تجلد كل السكوادات، تتهنى فيه حبيبي. عيد مبارك كم كم لازم وصلت لايكات لهذا المقطع اسطورة؟ كم لازم وصل؟ 40000 like. كم؟ 40000 like. 40000 like لعيون لوز اللوز شباب حبايبي الكرام. so guys، هيك بيكون تم مقطعنا اليوم حبايبنا، شكرا لكم جميعا، ان شاء الله عجبكم المقطع يا اساطير، لا تنسونا بالمشاركات واللايكات، وكل عام وانتم بالف خير. حبيبي لوز اللوز، شو تحب تنهي الفيديو بكلمه من عندك؟ تفضل. أود أن أقول لك شكرا لك وأحبك. الله يخليك حبيبي. شكرا الله على يسعدك. الهدمة. الله يخليك، تستاهل تستاهل. نشوفكم بفيديو جديد شباب، الى اللقاء، bye bye.